الساعة كام؟ أنا مش فاهم حاجة في الساعة دي. الساعة هي يا اسطى. ما هي زيها، ما أنا مش فاهم برضه. أنا مش عارف. صاحبي. وحد وقفك يا صاحبي. يا عم بسألك. مش عايزين تخاف. يا عم خلاص. كل شوية تكتك يقفوا جنبنا مش عارف. مش عارف فين. واقف لهم فين بقى؟ بيطلع على الرصيف. فين مش عارف. واقف في وسط الشارع وعلى جنب كمان. يا صاحبي. شكرا يا صاحبي. شكرا يا صاحبي. بدنا نعمل نصيب واحنا واقفين. هيطلع معانا في كده. وأنا شو قلت لك يا اسطى؟ مش عارفك يا عم ماشي. انا مش قلتلكش يا عم؟ انت بتخليني ليه كده؟ لسه كلمتك يا عم، ده جاي تتخانق يا جدعان. انتوا بتكلمونا ليه عشان انا فاهم انت كاتب؟ ما احنا اولاد ناس يعني. مش كده يابا، خلي بالك عشان شكله سوابق وشارب حاجه يابا على دماغي سواقين التكاتك. بس انا واقف 40 توك توك وقف انا من غير ما اشاور لك. مش فاهم وانت اكلمك ازاي يعني؟ انت عايزني ايه يعني؟ اعظم لك ولا تعزمني ولا حاجة يا عم؟ انت ما بتكلمنا مش بالجسم ولا بالعضلات يابا. طب اركب يا عم. ايه ده ايه ده يا زميلي انت؟ طب اقول لك على حاجة وربنا لو عجب لك اخواتي وقالي. يا صاحبي مش احنا، ده اتنين تانيين شبهنا. اجري يابا.